Flowers, I hope you're doing good. بزاف ديال الناس في les commentaires في اخر فيديو قالوا لي ديري فيديو ديال النهار الاول في القرايه، donc قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم la routine ديالي في النهار الاول. Donc normalement كان النهار الاول خاصو يكون السيمانة اللي فاتت، ولكن فاش مشينا غير تعرفنا على les groupes ديالنا وشنو غنقراو هذا العام، donc ما بديناش les cours. فاليوم عاد غنبداو les cours ان شاء الله. Donc قلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم النهار ديالي كيفاش غادي يدوز النهار الاول. كما شفتوا، فقت بكري، دوشت. كنبغي نبدا نهاري هكا بشي دوش، ماشي ديما، ماشي كل نهار، مرة مرة، خصوصا في الايامات اللي كنكون ما نقرا حتى العشيه، donc كيكون عندي صباح خاوي فكنقدر ندير فيه بزاف ديال الحوايج. اما الايامات اللي كنكون فايقه مع 8، فبطبيعه الحال ما غاديش نوض ندوش وعاد نشوف شنو خصني ندير. ماشي ديما كنوض نبدا نهاري بدوش، مرة مرة فاش كتكون راشقه ليا، وبحال هاد النهار راشقه ليا، فقلت علاش لا ما نوض ناخذ هكا shower باش يوقضني، خصوصا انه اول نهار في القراية فخاصني نمشي موقضه وخاص يكون الحماس باش ندوزو عام زوين ان شاء الله. Donc كيف ما شفتوا، عاد خرجت من الدوش، خليت شعري هكا مطلوق باش ينشف ليا. غنبارطاجي معكم la crème اللي كندير من مور الدوش باش كنسى ريحه العرق. Déjà بارطاجيتها معكم في واحد la vidéo قديم، ولكن بما ان دخلوا بزاف ديال البنات جداد فغادي نبارطاجيها معكم، اللي هي هذه. هاد la crème هادي راه ما يمكنش شحال زوينه، vraiment كنسى شي حاجة سميتها ريحه العرق. ديروا screenshot وتخليوها عندكم باش تاخذوها، راه الثمن ديالها 35 درهم، vraiment كتستاهل. لو كانت ب 100 درهم غناخذها بعيني مغمضين، حيت vraiment كتستاهل، كتحيد شي حاجة سميتها ريحه العرق. Donc باش ما نبانش بحال المومياء غادي ندير هاد ال gommage ديال les lèvres. وبالنسبة لشعري، كيف ما قلت لكم، غادي نخليه مطلوق هكا تينشف على راحته بين ما نوض نفطر، عاد غادي نجي نشفو بسوشوار وغادي نصاوبو. Après غنجي نحط لي حويجاتي اللي غادي نلبس، نصاوب ال sac ديالي. By the way، حويجاتي وال sac ديالي كنوجدهم ليلة قبل، ولكن حيت عارفه انا غادي نصور لكم قلت زعما نبارطاجي معكم هادشي. من الاحسن، وكنصح كاع البنات اللي كتفرجوا فيا، من الاحسن حويجاتكم اللي غادي تلبسوا الغد ليه، ال sac ديالكم، ال cartable ديالكم، كلشي صوبوه ليلة قبل. علاش؟ حيت شحال من مرة كنوجدوا، كنتخيلوا شي لبسه في عقلنا، كنقولوا هاد اللبسه غتجينا زوينه، غتجينا perfect، والغد ليه كنكونوا، خصوصا فاش كنكونوا فايقين مع 8 نقراو، كنوضوا كنبغوا نلبسوها، تجينا اللبسه حالتها، فكنضيعوا الوقت وكنبقاو مضاربين شنو غنلبسو شنو غنلبسو، كيقدر يمشي لك الحال. فمن الاحسن ان حويجاتك تصاوبيهم ليلة قبل، ونفس الحاجة مع ال cartable ديالك، باش هكا كتمشي ما ناسيه حتى شي حاجه، ما كتنساي la trousse ديالك، ما كتنساي دفتر، ما كتنساي كتاب، كلشي كتحطيه ليلة قبل. كتشوفي l'emploi ديالك شنو عندك كتحطيه، وهكا الصباح une fois كتفيقي غير كتلبسي حويجاتك، كتفطري وكتخرجي تمشي تقراي، ما كتبقايش مبرزطه مع لا شنو خصني ندي شنو ما خصنيش ندي. Donc هادشي اللي كاين، let's go نقادو الفطور ديالنا. So guys، وجدت لي الفطور ديالي، التفاح والليمون. الصراحة ما قديتش ناكل شي حاجه، ما قديتش ناكل خبز ولا شي حاجة بحال هكا، قلت غادي ناكل غير التفاح والليمون. انا من عشاق شي حاجة سميتها الليمون، كنحماق على شي حاجة سميتها الليمون، بي كيعطيني واحد l'énergie باش انني ندوز النهار ديالي وكيفيقني. الليمون vraiment كنحس به كيفيقني، فديما كنحاول انني نبقى نفطر به. of others and the past. It's completely normal to feel anxious or stressed about these situations. That's something that I struggle with a lot. فطرت الحمد لله، دابا غادي نشف شعري. So صاوبت شعري كيف ما شفتوا، غادي نشوف شنو غادي نلبس. بالليل الجو ما بارد ما سخون، يعني في النص، donc غالبا غادي نلبس الكاتمه ديالي noire كنت خديت معكم في اخر vlog. كيبان لي ان الجو ديالها اللي بان لي غادي نلبس. هادو هما اللي غادي نلبس وصافي، غادي نلبسهم وغادي نرجع لكم. So لبست حويجاتي، دابا غادي ندير my makeup. صراحة ما غاديش نسميه ميك اب حيت دابا تشوفوه vraiment ما كنديرش زعما شي حاجه. Donc اول حاجة كنديرها هي sunscreen. عندي واحد ال plan وقع ليا مع l'écran. في داك النهار اللي قلت لكم مشينا ولكن غير تعرفنا على les groupes ديالنا ما قريناش. كنت فقت كيف ما قلت لكم دايخه، déjà فقت مع 8 الصباح وانا ما نعساش بكري، فنسيت ما درت l'écran ومشيت، وكانت واحد الشمس اللي ما يمكنش. شوفوا شنو دارت ليا، ها نتوما الا كيبان لكم الفرق، هنايا بيض وهنايا اللون ديالو غامق على هنا. donc هنا هاد البلاصة ما شدتش فيها الشمس، هنا وهنا كنت طلقه شعري بحال هكا، donc الشمس ما شدتش فيا. هنايا كان منو الشمس، فشوفوا كيفاش وجهي ولاو فيه التصبغات. donc قلت لكم هادشي باش ما عمركم تنساو l'écran ديالكم، ديما ديروها، نساو كلشي الا l'écran حيت غيوقع لكم كيف ما وقع ليا انا. مور l'écran كندير l'anti-cernes، donc كنديرو هنايا حيت déjà كنسهر وعندي les cernes، فضروري كندير واحد شويه. donc كنخلي l'anti-cernes كيشد بلاصتو وغادي نمشط حجباني. كندير هاد العكر ديال 24 ساعه، ما عرفتش واش البنات مازال كيديروه ولا لا، ولكن انا صراحة مازال كنديرو. donc كندير غير شويه. وكندير فوق منه هاد ال lip gloss. donc بالنسبة للماسكارا ما كنديرهاش حيت صراحة انا كتعجبني الماسكارا، ولكن ما كنديرهاش فاش كنكون غادا نقرا، حيت شي مرات كنسى وكنبقى نحكي عينيا، donc غادي تلخ ليا عيني كاملة، ف داكشي علاش ما كنديرهاش. donc كيف ما قلت لكم هذا ما كنسميهش ميك اب، حيت كيف ما شفتوا درت l'écran، l'anti-cernes ودرت lip gloss ومشيت حجباني. donc هادشي اللي كندير في القراية، حيت déjà حنا غادي نقراو ما غادينش نديرو المكياج ونديرو عرض الازياء وداكشي كامل. فكنعاود نقولها للبنات اللي كيمشيو يقراو وكيبقاو يطراسيو الحجبان ويديروا الايلاينر وداكشي كامل، donc نتوما غاديين تقراو فما كاينلاش انكم تشارجيو وجهكم، خصوصا ال collège وال lycée. الا كنتي في هاد ال niveau هذا اقل من 18 عام مازال كتقراي في ال collège وال lycée، فمن الاحسن انك ديري داكشي ديال البنيتات الصغار. وحتى صراحة في la fac انا كنشوف بزاف ديال البنات اللي كيديروا بحال المكياج ديالي، حيت انت غادا غير تقراي، mais تقدري تزيدي شي حويجات بحال الماسكارا بحال هذا، شي حويجات خفاف وصافي. ديال البارفان اللي غندير كنديرها في هاد البلاصة باش كتبقى الريحة لمدة طويلة. دخلت للدار دابا شفت معايا بيتزا. كون الشباب الحلوة. شنو الجمال؟ ايوه. كانت wait to meet. والله حسين ب season 1 من العراق كان الطف منا. سمعتني. جبت الحار دابا غادي نديرو، انا كيعجبني الحار مع البيتزا. بالنسبة لدابا كنتفرج في الجزء الثاني ديال القسمة ونصيب، صراحة ما عرفتش حسيت بالبرنامج شي شكل، ولفنا حنا البرنامج بهذوك الاوجه اللي كانوا قبل في الجزء الاول. donc دابا فاش جاو ناس جداد صراحة جاني في شي شكل، ما عرفتش كنتفرج وكيجيني البرنامج في شي شكل. علي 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 من العراق. شوية فاش كملت la séance ديالي وكنت راجعه للدار خديت هاد ال marqueur هذا خديته ب5 دراهم. غناخذ صراحة paquet ولكن ما كنتش هازه معايا الفلوس، donc خديت غير واحد ب5 دراهم. دابا غادي نوض نراجع هذاك الشيء اللي قرينا الصباح، غادي ندير to-do list ديالي ديال غدا وغادي نمشي نعس.